Bonjour tout le monde. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على الكماله تاع لو ماركتينغ ميكست وغادي نهضروا على لو بري. شنو هو لو بري؟ دونك لو بري هو سي لا فالور à payer par le consommateur pour acquérir le bien ou là un service. Donc هنا on distingue deux types ديال les prix de marché. Qui est le prix de marché اللي هو proposé par le producteur ديال المارشي وكاين le prix de remplaçant. Le prix de remplaçant هو le prix supporté par le client pour remplacer un produit. بالنسبه لكيفاش لونتربريز كيفيكسي الاثمنه ديال باش غيبيع المنتجات ديالو، هنا على حساب لوفر، على حساب لو كو باش تقام عليه داك المنتوج، وعلى حساب لا دوموند. بالنسبه للوفر هنا لا فيكساسيون ديال لو برودوي en relation avec les concurrents. واش احنا اوني لو مونوبول ولا لو ديوبول على حساب. بالنسبه لو كو هنا لو بري دو فونتر سيكون سوبيريور لو كو دو برودكسيون، سي نورمال باش تبقى لنا واحد لا مارج بينيفيسيير. بالنسبه لا دوموند على حساب ليلاستيسيتي ديال لو برودوي، واش الي دوموندي او نو، واش كاينه واحد لا كونتيتي كبيره كتباع منه او نو. بالنسبه لي بري اون ديستان، وبالنسبه لواحد لو بري اخر اللي هو البري بسيكولوجيك، هنا هاد لو بري كديفينيسيون هو واحد الثمن اللي غادي يكون مقبول par le maximum ديال le consommateur. Donc هنا on distingue deux types de prix qui est le prix de marché, prix de remplacement et le prix psychologique. Le prix de marché هو le prix اللي proposé من le producteur ديال المارشي. Le prix de remplacement هو le prix supporté par le client pour remplacer le produit. Ou le prix psychologique هو le prix اللي غيكون accepté par le maximum ديال les consommateurs. بالنسبه للفيكساسيون ديال لي بري كما شفت قبيله عندها علاقه مع لوفر لو كو لا دوموند. كاينه البوليتيك ديال البينيتراسيون، كاينه لا بوليتيك ديكريماج، وكاينه لا بوليتيك d'alignement. بالنسبه للبوليتيك دو بينيتراسيون هنا لو بري دو فونت كيكون فيكسي ان نيفو تا سي با. لوبجيكتيف هو اننا نغياليزيو واحد لو شيفر دافير امبورطون. بالنسبه للبوليتيك ديال ليكريماج هنا لونتربريز براتيك دي بري زيلفي بور ديغاجي واحد لا مارج امبورطونط. وبالنسبه للبوليتيك دالينيومون هنا لو بري اي لا موين دي بري براتيكي سور لو مارشي، يعني كنشوفوا الكونكورون ديالنا و اللي ماشي كونكورون تنشوفوا واحد لو بري موين وهو اللي كنعتمدوا عليه كبري ديال لا فونت. شنو هي لا كونترانت ديال لا فيكساسيون ديال لي بري؟ بالنسبه كاين لا كونترانت ايكونوميك جوريديك اي بروفيسيونيل. ليكونوميك هو هنا كاين لو سيكتور انفورميل كيأثر على الفيكساسيون ديال لي بري، حيت هما ما كيفيغيو لا ضرائب لا حتى حاجه، دونك تيديروا لي بري بالنسبه لهم اللي مربحاهم. لو بروموفوار داشا اي لا كونجونكتور ايكونوميك. بالنسبه للجوريديك لو بوفوار بوبليك، الريغلومونطاسيون ديال لي بري حتى هي تتلعب دور، وحتى سكي بروفيسيونيل تيأثر على الكونترانت دي فيكساسيون ديال لي بري. دونك هذا هو ما يخص لو بري. دونك البري كما قلنا هو واحد لا فالور ا بايي بار لو كونسوماتور باش ياشيتي هذاك لو بيان ولا لو سيرفيس. كاينين بزاف ديال الاثمنه اللي كتكون على حساب كل اونتربريز كيفاش كتشوف كيفاش واش غتدخل بواحد لو بري دو بينيتراسيون ولا ديكريماج ولا دالينيومون. بالنسبه لا ترويزيام بارتي بالنسبه للماركتينغ ميكس هي لا كومونيكاسيون ولا لا بروموسيون، كيفاش حنا غادي نوصلوا هذا لو برودوي هذا للكونسوماتور. دونك شنو هي لا بروموسيون؟ هي واحد لونسومبل ولا لا كومونيكاسيون هي واحد لونسومبل تاع لي ميساج ايمي بار لونتربريز فيغ لو كونسوماتور باش ناثروا عليه انه يشري هذاك لو برودوي ولا هذاك لو سيرفيس. لوبجيكتيف ديالها هي انه فيغ كونيتر هذاك لو برودوي افان دو ماكسيميزي لي فونت، يعني خصنا نعرفوا بالمنتوج ديالنا باش نغياليزيو واحد لي فونت كثيره. بالنسبه للبوليتيك دو كومونيكاسيون كاينه لا بوبليسيتي، كاينه لا بروموسيون دو فونت اي لا ريلاسيون بوبليك. هنا غادي نحاولوا نتعرفوا على كل وحده بوحدها. شنو هي لا بوبليسيتي، شنو هي البروموسيون ديال لو فونت، شنو هما لا ريلاسيون بوبليك. لا بوبليسيتي هي واحد الموين دو كومونيكاسيون امبيرسونيل اللي كيهدف
انه يوصل رسائل للبيبليك ديال لونتربريز. من الهدف ديالو انه يبريفوندر هذاك البرودوي افون، يعني غيبيعو قبل، سيتادير حنا غنقنعو هذاك الكليان انه يشري هذاك البرودوي قبل انه ما يكزامينيه. هذه هي لا ديفيرونس. دونك خصنا نعقلوا على هذيك بريفوندر. parmi les types ديال هاد لي بوبليسيتي اللي كاينه بوبليسيتي informatique, publicité de persuasion, publicité de rappel. تاني كريتير ديال البوليتيك دو كومونيكاسيون كاينه لا بروموسيون. شنو هي لا بروموسيون؟ بروموسيون هو انسومبل ديال تكنيك utilisé exceptionnel pour réaliser واحد لا كرواسمون في لو فونت بوندون واحد لا كورت بيريود. مثلا شي اونتربريز كتولي دير دي كادو، دي بريم، دي جو باش كتزيد من الارباح ديالها في واحد الفتره وجيزه. دونك شنو الفرق ما بين البروموسيون والبوبليسيتي؟ لا بروموسيون il est amené directement le produit au consommateur. يعني هي البرودوي تيكون قريب للكونسوماتور و il est organisé sur des lieux de vente précis. بالنسبه لا بوبليسيتي qu'attirer le consommateur vers le produit, ou c'est une action indirecte passée par un support, يعني ما كتكونش directement par télé, surtout دابا في les moyens de communication التليفونات ولا داكشي، ولا دابا تدار لا بوبليسيتي غير في السوشيال ميديا. بالنسبه للريلاسيون بوبليك، le troisième type ديال les politiques de communication, les relations publiques ensemble هو واحد l'ensemble d'actions qui cherchent à associer le nom de l'entreprise ou la d'une marque pour l'événement, où on profite de la publication indirecte liée à la couverture médiatique de l'événement. هنا كنحاولوا نلقاو جوج ديال الانواع ديال هاد لا ريلاسيون بوبليك، كاين لو ميسينا و لا باريناج. لو ميسينا هو واحد الدعم مالي ولا ماتيريال لواحد الاحداث ولا دي زيفينمون جينيرال ما عندهمش واحد لا كونتر بارتي. بالنسبه للباريناج il est sponsorisé, ce sont des soutiens يعني financiers ان سبورتيف ولا واحد ليكيب افان باش نبينيفيسيو من واحد لا بوبليسيتي ديال لونتربريز ولا ديال لو برودوي ديالنا. بالنسبه لي فوار اي لي صالون، هادو تا هما واحد لوتيل ديال الكومونيكاسيون، غير هو il est destiné pour les entreprises industrielles, les salons professionnels. C'est un outil de communication bien plus importante que la publicité. Il prend le contact avec le vendeur, observer ce qui fait le consommateur, et on expose directement les nouveaux produits ديالنا. هذا هو l'avantage نتاع les foires et les salons. Donc la communication عندها l'objectif ديالها انها تانفلونسي، تبين للمنتوج وتانفلونسي هذاك لاشتور انه يشري. كاينين بزاف ديال لي زوتيل ديال الكومونيكاسيون اللي منها البوبليسيتي، لا بروموسيون، لي ريلاسيون بوبليك ولي فوار لي صالون. كل انتربريز كتعتمد لا بوبليسيتي اللي غادي تجي لها مع لو برودوي ديالها باش انها تزيد ماكسيميزي لي فونت و تزيد ترياليزي دي شيفر دافير امبورطونط. بالنسبه لا ديرنيير ايتاب ديال الماركتينغ ميكس وهي لا ديستريبيسيون. هنا كنهضروا على ديستريبيسيون اللي هي البليس، يعني هنا كناشومينيو لو برودوي من البرودكتور vers le consommateur à travers des circuits. Au circuit كتعرف هو واحد l'ensemble des canaux de distribution par lesquels سكول هذاك لو برودوي. لا تاي دو سيركوي كاين ان سيركوي ديريكت، سيركوي كور و سيركوي لونغ. لو سيركوي ديريكت من البرودكتور كونسوماتور، le circuit court le producteur, le détaillant, le consommateur, le circuit long le produit, le détaillant, le consommateur. بالنسبه لا politique de distribution كاينه واحد لا politique intensive, sélective et exclusive. intensive انها assurer واحد la diffusion massive. sélective, distribution le produit dans des produits de vente sélectionnés en fonction de leur image bien sûr.
وبالنسبة للإكسكلوزيف distribution technique de le monopole pour une zone donnée. دونك هذا هو الريجيمي ديال بالنسبه لو بري اي لا كومونيكاسيون و لا ديستريبيسيون. كنتمنى ان الشرح يكون واضح، وان شاء الله نزيدو دوطخ فيديو بالنسبه للماركتينغ استراتيجيك. هذا هو الماركتينغ اوبيراسيونيل. الماركتينغ استراتيجيك نشوفوا لي ديفينيسيون ديالو، كيل سون لي تيب دو استراتيجي adaptés par chaque entreprise.